دولة قطر محطة هامة لتوقف الطيور المهاجرة التي تقطع آلاف الأميال وهي قادمة من قارة أوروبا في الشتاء لتأخذ قسطا من الراحة ثم تواصل رحلتها الطويلة إلى إفريقيا. بالإضافة إلى أكثر من 300 نوع من الطيور البرية والتي تعيش في البيئة القطرية بشكل دائم. سيأخذنا المصور محمد الباكر في رحلة شيقة واكتشافات ممتعة لإظهار الجانب الجميل والخفي من الحياة البرية ولتوثيق أرشيف مفصل عن طيور البيئة القطرية. اليوم أنا في منطقة تركية. لاحظت في هذه المنطقة سمعت صوت مرعاد. طبعا هو طير مهاجر وشكله حلو، ألوانه حلوة الذكر، فقررت أني أنزل وبتمشى في هذه المنطقة على أساس أني أشوف مكانه في وين، وبحاول أني أنخش ما بين الشجر من غير سيارة، وإن شاء الله أن الله يوفق وأحصل التقاطات حلوة حق هذا الطير. طبعاً معروف طير مرعاد أنه يتواجد ما بين أغصان الشجر بشكل عام. احنا نلاحظه أثناء الحركة إذا كنا في عملية بحث أو استكشاف في المنطقة، أو عن طريق التغريد إذا كان يغرد طبعاً في الفترة الصباحية، نعرف أنه هو موجود في هذه المنطقة، فنحاول أن احنا نمسح هذه المنطقة ونشوف بالضبط هو وين يكون موجود، وبعدها نكمل استعداداتنا بحيث أن نكون لنا كادر جميل ممكن يجي عليه. طبعا مرعاد احنا اللي يجينا نوعين كلهم مهاجرين. عندنا مرعاد العادي ومرعاد اللي هو قليل الانتشار اللي طبعا نادر ان احنا نشوفه. فوقت البحث انا حابة اتأكد اشوف هو اي نوع منهم، هل هو الشائع او النادر، على اساس نقدر نفصل ما بينهم ان شاء الله. أنا لقيت الطير هني موجود، تمشى له شوي شوي ليلاحظ مكانه وايد حلو، واقف على عود على السريع. حلو، لقطة وايد حلوة، واقف على العود، الصدر كله باين. الله، هذا مرعاد اللي هو قليل المشاهدة مو بالشائع. راح أروح لمكان ثاني إن شاء الله إني ألقاه أيضا على موضع أجمل. طبعا الفرق ما بين الذكر والأنثى أن الذكر يكون الصدر باللون الأحمر والظهر يكون باللون الأسود، أما الأنثى يكون لونها بالكامل لون بني، درجات البني الفاتح تقريبا.
حلوة الصورة هذه. العزل اللي ورا تدرج اللون الأخضر مع الإضاءة، يعني الحمد لله توفقت بمكان الطير. حلو. هني واضح ان الطير فرخ، مبين اطراف المنقار اللون الاصفر، فهذا دليل ان الطير فرخ مو بالغ. التفرقة تكون من بينهم ان جزء من المنقار الاطراف الداخلية يكون لونها اصفر. حلو. طبعا طير مرعاد هذا اللي اصوره يعتبر من الطيور غير الشائعة، يعني نادر ما تشوفه. أعدادهم طبعا قليلة تكون موجودة، اللي أعدادهم أكثر نسبيا اللي هو الشائع. طبعا أعداد هذا الطير بشكل عام فترة الهجرة ما تكون أعداد كبيرة، يعني في العشرات تقريبا، ما يتجاوزون هذا العدد اللي أنا شفته. تقريبا ما بين 10 إلى 20 طير ممكن. في المنطقة الجنوبية بحكم أني تقريبا شبه يومي أكون متواجد خلال فترة الهجرة، ما شفت أعداد كبيرة. يعني لاحظت طبعا النوعين يكونون موجودين في نفس الفترة، ولكن الشائع أكثر. يعني جاتني فترة كنت أشوف 3 أو 4 في نفس اليوم. أما المرعاد اللي هو قليل المشاهدة شفت منه يمكن 2، ولكن ممكن بعض الراصدين أو المصورين أرصدوا في أماكن ثانية بأعداد أيضا مختلفة، ولكن في المجمل أعدادهم بسيطة جدا، يعني لا تتجاوز العشرات. طبعا أنا غيرت مكاني على أساس أني أخذ له لقطات ثانية. يعتبر الطير طبعا من الطيور المهاجرة، يكون موجود من شهر 10 إلى شهر 6. أيوة. حلو، وايد حلوة الوكبة، التقاطه، الزاوية، الإضاءة، كل شيء ممتاز. طبعا هم يتغذون بشكل عام على الحشرات. الله، ماسك له دودة. حلوة الصورة هذه، حلوة. Tail very short. Yeah. There's something. I think so. I can. I'm not an expert in. جاسم، أنا سعيد اليوم أن أنت تكون موجود معاي في هذه الحلقة. طبعا خلال اليومين الماضيين قدرت أني أوثق طير مرعاد، الذكر والأنثى طبعا، فأنا حاب أني أخذ تفاصيل أكثر عن هذا الطير. Thank you, محمد. It's a pleasure to be with you today, and thank you for the invite. The first bird that we're going to look at today, the black redstart, phenomenal little bird, bright black, bright red, arrives here in the winter. One of the highlights of all the birds that we find here in Qatar, but enormously difficult to find. So the photographers, the bird watchers out there that find it, you know, they've got a unique skill to be able to find these.
They belong to the family of birds called chat, and these chats include wheatear, redstart, stone chat, wind chat, and so on. And these chats, they get the name from chat. It's the alarm call that it makes when two stones are being bashed together. You know, it's got a similar sound. And it, you know, this particular bird has a very unique kind of behaviour. So when you sit in a bush, suddenly you see this tail waggle like this, and immediately you know you've got either a red start or a black start. Beautiful little things, and as I said, a highlight of birding in Qatar in the winter. السؤال الثاني مواقع الهجرة، يعني من وين تبتدي هجرتهم وإلى أين تصل الهجرة، يعني البداية والنهاية. Okay. During the summer, these birds are up there in the mountains. There's two races we get here. One is a dark, has a dark front chest, and the other race that we see here more commonly is the Turkish race, which has a black bib and a bright red stomach beneath. These are up in the mountains. Typically, they come through Qatar. And they overwinter here, but they spend the summer breeding up in the mountains. Whilst the snow has melted away, all the invertebrates are coming up through the soil, eating the new vegetation. And these birds are up in the cliff edges, so they've got a nest in there, away from all the other predators, and they raise a couple of broods whilst they're up there. Typically, we'll see them coming through here, maybe November time, and as the snow starts to come onto those peaks in the winter, or all the access to the food starts to disappear, and these birds are forced to migrate south down here. So, as I said, typically you'll find these birds here in November, December, through to maybe February at the latest. قابن بغيت أعرف عن اسم الطار. طبعا احنا باللغة العامية عندنا نسميه مرعاد، لكن اللي شد انتباهي انه باللغة الإنجليزية او الاسم العلمي لهذا الطير يسمى black red start. ايش معنى start يعني؟ Okay, good question. Like with any of the birds' naming conventions, a blackbird is a blackbird. A seagull is a gull that lives by the sea. But what is a start? If you go back many years at how the English language was formed, it comes from Anglo-Saxon, and stort is actually the Anglo-Saxon name for a tail. And because of this behaviour, this shivering behaviour of the tail, which is where the bird gets its name from, it's a red start or a black red start, and the start is referring to the tail itself. اليوم أنا جاي منطقة تركية، مخطط إني أصور طائر الأشول. طبعا الأشول يعتبر نوع من أنواع طيور الصرد، اللي منها الصرد الرمادي والصرد المقنع والقحافي، ومن أنواعهم أيضا الأشول. طبعا هو طير مهاجر غير مقيم، ويمتاز بلون رمادي على أحمر. طبعا باللغة العربية يسمى بالصرد أحمر الذنب. لاحظت أنه قبل يومين لاحظت أنه موجود في هذه المنطقة، فأنا مخطط أني أجهز له كادر بحيث أني أقدر ألتقط له لقطات جميلة إن شاء الله.
طبعا أنا جهزت العود مثل ما أنتم شايفين. الحين بجهز إعداداتي. أول شيء نحط الكاميرا. دائما نستخدم التمويه على أساس أن الطير يأمن، نقدر ناخذ له التقاطه وهو مرتاح. جاهزين طبعا ننتظر الطير. طائر الأشول أو معظم الطيور أيضا لما يسكنون في منطقة، يعني مثلا لاحظت يومين أو ثلاث أيام موجود في هذه المنطقة، فهو يبقى في هذه المنطقة لأثناء فترته، إلا إذا كان هناك مصادر خطر أو قلق يضطر أنه يغير فيها المكان، لكن غالبا فهو موجود في هذه المنطقة. أيوة الطير وصل، ناخذ له كم لقطة. طائر الأشول اللي أنا بصوره الحين هو الأنثى. يفرق عن الذكر أن الكحل اللي عند العين شوي أقل درجة ولونه شوي باهت. طبعا هو يعتبر فصيلة مستقلة عن عن الأشول الثاني. احنا طبعا نسميه أيضا الأشول اللي هو صرد أحمر الذنب، يكون لونه بارز جدا، اللون البني، الكحل الأسود بارز أكثر جمالا من الصرد اللي موجود هنا اللي احنا قاعدين نصوره اللي هو الأشول. طبعا طوله 18 سنتي، يتغذى على الحشرات، ممكن ياكل الطيور الصغيرة أيضا. طبعا يعلق فريسته على العود نفسه، أطباعه نفس أطباع الصرد العربي تقريبا، وأيضا قريب جدا من صرد أحمر الذنب اللي هو التركستاني. طبعا فترة تواجد طائر الأشول تكون تقريبا من شهر 9 إلى شهر 4 من كل سنة. أعدادهم جيدة نوعا ما، لكن أنا ما رصدت أعداد كبيرة في نفس الوقت. غالبا خلال فترة الهجرة ألقى 3 4 ما بين هذه الأعداد، ولكن ممكن يعني راصدين آخرين شافوه طبعا في مناطق أخرى، سواء في شمال قطر أو الجنوب. يتواجد في المناطق الزراعية والأشجار، أيضا في المناطق البرية. أنا أشوفه قاعد يتلفت، أتوقع أنه قاعد يدور له على شيء يأكله. الله، حصل له جرادة ماسكها برجله وجابها على العود. لقطة حلوة، قاعد ينتف الجرادة على أساس يجهزها للأكل. يا سلام، مشهد ولا أروع. أنا أعتبره من المشاهد الجميلة اللي حصلتها اليوم. وهو قاعد ينفش ريشه. ايوه، طبعا من احلى اللقطات اللي اخذها للطير لما الطير ينفض الريش، يكون شكله مختلف تماما، حجمه شوي يكبر، ياخذ الشكل الدائري نوعا ما. طبعا كل ما قل حجم الطير كل ما كان شكله كروي اكثر لما ينفض الريش. جاسم، أنا سعيد أنك اليوم معي للمرة الثانية. طبعا قبل يومين تقريبا قدرت أني أخذ لي أكثر من التقاطة وصور فنية وسلوكيات أيضا مختلفة لطائر الأشول.
طبعا أنا حاب أخذ معلومات أكثر تفصيلا عن هذا الطير وعن سلوكياته بشكل عام. The Dorian or Isabelline shrike, one of the iconic species that we get here in Qatar. 9 shrikes in total that we get through here, and all of a similar behaviour. You will commonly see this bird sat up in its predatory position on the top of a bush, on the top of a tree, surveying the area, looking for its typical prey. It's very similar to the Turkestan shrike with some minor differences, but this bird, as I said, sits on top of the bush, scanning the area, looking for its prey, and it's a gruesome predator. When it finds its prey, be it a reptile, be it a mouse, a rodent, or any insect, it swoops down, jumps on its prey, takes it up, and the first thing it does, it impales it on a spike. Okay. Now there are similar kind of species in the US, and it's no surprise that over there they've adopted the name butcherbird. This bird sits on a spike, and whilst the prey is still alive, it tears strips off it. Okay. Often it will use its hooked bill to tear its prey apart, using the spike to keep it there, so it can swallow smaller pieces. But very often it uses it as a cache. So when times are lean and there's no prey around, it can come back and it will find up in its territorial tree a mouse, a lizard, a locust, whatever. So it's very resourceful. But as I said, it's a very iconic bird. You'll often see when you're driving around Rakia, when you're out there in the desert, you will see these birds sat up on top of the bushes. قابل حبيت أسأل عن الأوقات اللي ممكن نشوفها في السنة لهذا الطائر، يعني في أي فصل ممكن احنا نشوفه في قطر، ووين يكمل طريق هجرته من قطر، وين ينتقل إلى استكمال هجرته. Okay, this bird typically summers and breeds in high up in Siberia, Mongolia, and Western China. We see it here during the winter. The bird overwinters in Africa, in the Arabian Peninsula, and we will start to see the first birds coming through in November, and we'll see them overwinter here until maybe March, April.